نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أمير المجلس والسامعين الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. موضوع كلامي عمل سيدنا أبي بكر الصديق رضي الله تعالى عنه في استحكام الدولة الإسلامية. أيها السامعون الكرام، فإن نظرنا في حالات عهده وسيرته لا سيما في أمور حكومته، فكثير من الأعمال التي تقوى بها الخلافة وخدماته منقسم على أقسام كثيرة، العلمية وعسكرية وأخلاقية وغير ذلك. فعليك بخدماته العلمية أولا على الاختصار. قام أبو بكر الصديق رضي الله تعالى عنه بتجميع القرآن الكريم كله في مصحف واحد، واجتمع الأمة على ميراث الجدة والكلالة وحد شارب الخمر. أيها السامعون الكرام، فإن نظرنا في حالات عهده، فإن نظرنا في خدماته العسكرية، فهو كثيرة في عهد القليل. بعث بعثا مع أسامة في ابتداء الخلافة مع قلة المؤمنين وارتداد المرتدين، وأيضا مع الأهوال الكثيرة، وأمر القتال مع المسيلمة الكذاب ومنكر الزكاة، واتخذ بيت المال للأمور الخلافة، وجعل عمر رضي الله تعالى عنه خليفة بعده كي لا ينتشر الناس بعده. وكما أن نجح في تجميع الخارجين من دين الإسلام يردهم إليه مرة أخرى. يا أمير المجلس، كان أساس إمارة أبي بكر الصديق رضي الله تعالى عنه على كتاب الله وسنة رسوله صلى الله عليه وسلم، فكذا فاز في جميع الفتن والمسائل. واجه أبو بكر الصديق رضي الله تعالى عنه خطر الردة الذي ظهر في صفوف المسلمين بعد وفاة رسول الله صلى الله عليه وسلم، وأرسل الجيوش المتعددة إلى مدن متفرقة. جيش خالد بن الوليد رضي الله تعالى عنه إلى بني أسد، ثم إلى تميم، ثم إلى اليمامة، وجيش عكرمة، وجيش شرحبيل بن حسنة. فلذا قال أبو هريرة رضي الله تعالى عنه: قام في الردة مقام الأنبياء. وقال ابن مسعود رضي الله تعالى عنه: كرهنا في الابتداء وحمدناه في الانتهاء. أيها السامعون الكرام، تقوى أبو بكر الخلافة في بداية أمره من خطبته الأولى، حيث تفرق الناس بعد وفاة رسول الله صلى الله عليه وسلم، فقال: بأبي أنت وأمي طبت حيا وميتا، والذي نفسي بيده لا يذيقك الله الموتتين أبدا. ثم خرج فقال: أيها الحالف على رسلك. فلما تكلم أبو بكر الصديق رضي الله تعالى عنه جلس عمر، فحمد الله أبو بكر الصديق رضي الله تعالى عنه بأنني عليه، وقال: ألا من كان يعبد محمدا فإن محمدا قد مات، وقال: إنك ميت وإنهم ميتون. وأيضا تقوى الخلافة في نهاية أمره وعمره، حيث أمر بالشورى لانتخاب الخليفة، وأوضح الصديق رضي الله تعالى عنه منهج الخلافة للخلفاء الآتية بعمله وأحكامه. يا أيها السامعون الكرام، نعم ما قال الحسان: خير البرية أتقاها وأعدلها بعد النبي وأوفاها بما حملا. الثاني التالي المحمود مشهده، أول الناس منهم صدق الرسل، والثاني اثنين في الغار المنيف، وقد طاف العدو به إذ صعد الجبل. والسلام.